بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المتابعين، النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن فعل مهم جدا من الأفعال المساعدة auxiliary verbs، وهو طبعا verb to do. verb to do. do يستخدم في الجملة كفعل أساسي وكفعل مساعد. كفعل أساسي معناه يفعل أو يؤدي. لو اتكلمنا عن verb to do بالنسبة لتصريفه، لأن ده طبعا مصدر، هينقسم إلى 3 أفعال: do اللي هي تشبه المصدر، و does و did. do and does ده عبارة عن فعل present بمعنى مضارع، يستخدم في المضارع. did بستخدمه في حالة past أو الماضي. طبعا له تصريف ثالث past participle أو اختصاره PP، اللي هو الفعل done، ده في حالة ما يكون فعل أساسي فقط. النهاردة هنتكلم عن verb to do بمكوناته الثلاثة: do does did، ونشوف هنستخدم الأفعال ديت في حالة إيه بالظبط، أو مع أي فاعل تستخدم. Where is the boy that belongs to this bike? Yeah, you, get down here. That's him. That is the boy who broke my fence. احنا قلنا في البريزنت أو في المضارع بينقسم إلى do and does. طيب أستخدم do مع 4 ضمائر أو 4 أنواع من الفاعل. أولهم طبعا الفاعل I، we، you and they. I ضمير متكلم زي ما قلنا قبل كده، we ضمير الجمع بمعنى نحن، you ضمير المخاطب بمعنى أنت، they ضمير الجمع بمعنى هم. طبعا بالإضافة إلى أي اسم جمع، وليكن في كلمة and تربط ما بين اسمين، زي مثلا أحمد and علي. ممكن اسم جمع زي the boys، the girls، the teachers and so on. طيب does هستخدمها بس مع 3 ضمائر، أولهم he، she، it، وأي اسم مفرد زي أحمد، teacher، a boy، a girl، وهكذا. past الماضي من verb to do هو فعل واحد بس did، بستخدمه في حالة الماضي فقط. طبعا did بتستخدم مع كل ضمائر الفاعل، مع المفرد singular ومع الجمع plural. وعشان نستخدم verb to do سواء do أو does أو did، بنستخدمه في حالتين فقط مهمين جدا كفعل مساعد. أكرر، كفعل مساعد. حالتين فقط، وهما في حالة النفي negative، وفي حالة السؤال question أو interrogative. نشوف كده إزاي بنستخدم verb to do في حالة النفي. طبعا do هتستخدم في النفي بعدها كلمة not، وممكن نختصرها إلى don't بالشكل ده. الفعل الثاني does اللي أنا بستخدمها مع he أو she أو it، هنلاحظ إن هي عبارة عن do ومضاف لها es اللي احنا بنضيفها للفعل المضارع في حالة ما يكون الفاعل مفرد غائب، وزي ما قلنا he أو she أو it. علشان تنفي does هتستخدم بعدها كلمة not وهي أداة النفي، ونختصرها إلى doesn't بالشكل ده، هتنطق doesn't. هنشوف ازاي ننفي الجملة باستخدام don't أو doesn't. example 1، المثال الأول، جملة بتقول I go to school 5 days a week. أنا أذهب إلى المدرسة 5 أيام في الأسبوع. علشان تنفي الجملة ديت بعد الفاعل مباشرة اللي هو I، بنستخدم كلمة don't، والفعل في المصدر اللي هو كان هنا present مضارع go، هستخدمه بعد don't كما هو بدون تغيير لأنه هو كده مصدر. I don't go to school 5 days a week. Another example: we play football in the club. علشان ننفي طبعا هنستخدم كلمة don't علشان الفاعل هنا we جمع، ونقول we don't play football ونكمل الجملة. This is example 2. example 3، مثال الثالث، you watch a lot of films. أنت تشاهد أفلام كثيرة. علشان أحولها إلى نيجاتيف أو نفي طبعا باستخدام don't زي ما قلنا، لأن الفاعل you بستخدم في حالة النفي كلمة don't. نبدأ الإجابة مع بعض ونقول you don't watch a lot of films. أنت لا تشاهد أفلام كثيرة.
يبقى كده استخدمنا don't مع 4 ضمائر فاعل I, you, we and they، وأي فاعل جمع زي ما قلنا. ما ننساش أهم حاجة إن don't بعدها infinitive أو الفعل في المصدر، وبنقول الفعل في المصدر بدون إضافات. Some more examples about doesn't اللي بتستخدم في حالة النفي، وهنشوف ازاي تستخدم. Example 1 He plays tennis every week. علشان ننفي الجملة هنلاحظ حاجة مهمة جدا، وهو استخدام الفعل play في المضارع بإضافة حرف s مع المفرد الغائب الضمير هي. بناء على وجود اس مضافة مع الفعل المضارع لازم نعمل تغيير في الفعل، هنحذف حرف اس ونستخدم doesn't ونقول he doesn't play. يبقى احنا هنا حذفنا حرف الاس من play. ليه؟ لأنها موجودة أصلا مع الفعل does اللي هي es. قلنا في الأصل هي عبارة عن do مضاف لها es، وفي النفي بقت doesn't play. وبنقول هنا معلومة، حرف اس يجي في الجملة مرة واحدة بس. أضفنا حرف اس علشان الفعل هي هنا موجود مع الفعل do اللي أصبحت does، وبالتالي بتقرأ doesn't، يبقى بالتالي نحذفها من الفعل الأصلي اللي هو play، فتصبح الجملة he doesn't play tennis. ونكمل الجملة. Another example about doesn't she sleeps early. هنستخدم doesn't ليه؟ لأن doesn't بتستخدم مع he وشي وit، برضو بسبب وجود حرف اس مضاف للفعل. نجاوب مع بعض ونقول she doesn't sleep. هنا حذفنا حرف اس من الفعل sleep. بنقول كمان مرة علشان الاس تيجي كم مرة في الجملة؟ مرة واحدة بس. موجودة هنا es هي نفسها برضو اس موجودة مع الفعل do، فبالتالي وجود doesn't بنستخدم بعدها infinitive الفعل sleep بدون إضافات. She doesn't sleep early. Well done. أحسنتم. Another example My car uses much petrol. علشان ننفيها أيوة شطار، بنقول هنا إن my car مفرد، هستخدم نفس الفاعل كما هو my car، وانفي باستخدام الفعل doesn't وبعدها الفعل في المصدر، يعني هتحذف حرف اس من الفعل. اوعى تنسى النقطة ديت مهمة جدا. يبقى my car doesn't use much petrol. The dog chases the cat. الكلب يطارد القط. ننفي مع بعض ونقول the dog doesn't ونحذف حرف اس من الفعل chase فيصبح the dog doesn't chase the cat. Very good. يبقى باختصار بنقول إن doesn't استخدمتها مع 3 بس من ضمائر الفاعل، مع he وشي وit، وبيجي بعدها infinitive الفعل في المصدر. يعني إيه الفعل في المصدر؟ يعني الفعل بدون إضافات. تمام. يبقى إذا إن don't و doesn't هستخدم بعدهم infinitive أو الفعل في المصدر. What? I'm sorry. Oh, sorry. When are you going to come and fix my fence? We'll take care of it right away. He broke it. I want him to fix it. Okay. ننتقل الآن إلى استخدام didn't في نفي الفعل الماضي، وإحنا عارفين طبعا إن didn't تستخدم في الماضي فقط، وبنقول مع أي ضمير فاعل سواء مفرد أو جمع. Example Okay. Don't give it a second thought, Miss Bennett. I'll fix it. You didn't break it. You didn't break it. You didn't break it. I played hockey yesterday. أو أنا لعبت هوكي بالأمس. علشان أنفي زي ما عملنا بالظبط مع doesn't في حالة استخدامها كنت بحذف حرف اس من الفعل علشان أرده تاني إلى مصدر أو infinitive. هنا نفس الطريقة هقول I هستخدم didn't للنفي. ليه؟ لأن الفعل played ماضي مضاف له ايدي، وزي ما قلنا هناك إن حرف اس بيجي مرة واحدة بس في الجملة، كذلك برضو الماضي سواء استخدمت didn't أو سواء استخدمت played هيجي مرة واحدة بس في الجملة، وأقول I didn't play hockey yesterday. Okay, another example. سامي phoned me last night. أو سامي اتصل بي الليلة الماضية. أنفيها وأقول سامي didn't. يبقى didn't تستخدم مع المفرد والجمع. didn't واحذف حرف دي من الفعل لأن الفعل phoned ماضي، فبالتالي الماضي يأتي مرة واحدة فقط، ونقول سامي didn't phone me last night. طيب بالنسبة لاستخدام do و does و did في السؤال علشان أسأل بيهم، أو to form a question or interrogative علشان أسأل بيهم سؤال، هنكتبهم مع بعض كده تحت بعض
على أساس إن أنا هبدأ بيهم السؤال، وده هنسميه سؤال yes or no question أو سؤال إجابته بتكون بيس أو no. خلاص عرفنا إن do بستخدمها مع I أو we أو you أو they. does بستخدمها مع he أو she أو it. did بستخدمها مع جميع ضمائر الفاعل مفرد أو جمع. عايزين نحفظ الترتيب ده مع بعض. do does did هبدأ بيهم السؤال، بعدهم مباشرة subject اللي هو الفاعل سواء I أو you أو we أو they أو he أو she أو it كل على حسب الفعل الموجود. subject بعدين مباشرة infinitive أو الفعل في المصدر، وبعدين فيه تكملة أو complement بنكمل بيها السؤال. example. Do you drive a Hummer? I wish. No. Do you drive a Hummer? I wish. No. Do you consider yourself to have any kind of mental illness? Do you consider yourself to have any kind of mental illness? No. Well, you get the idea. جملة بتقول Yes, I saw علي last night. نعم أنا رأيت علي الليلة الماضية. علشان أسأل سؤال بنشوف الإجابة، طالما أنها بادئة بكلمة yes والفعل هنا saw في الماضي يبقى أكيد هستخدم did. ما تنفعش طبعا لا do ولا does. هسأل بدid. I في الإجابة تتحول إلى you في السؤال، ونقول did you. الخطوة الثالثة هو الفعل في المصدر so تتحول إلى see. بنقول تاني لازم الترتيب ده ناخد بالنا منه. نمبر 1 الفعل المساعد اللي أنا بادئ بيه. نمبر 2 subject الفاعل. نمبر 3 infinitive أو الفعل في المصدر. الترتيب ده لازم نمشي عليه في تكوين السؤال، ونقول did you see علي last night؟ هل رأيت علي الليلة الماضية؟ كده أصبح السؤال مكتمل وصح. Another example. No, I have breakfast at work. أنا أتناول الفطور في العمل. علشان نسأل سؤال الإجابة هنا بادئة بكلمة no، ونبص على الفعل الأصلي هنلاقيه have يتناول، وهنلاحظ إن هو مضارع، يبقى لازم أسأل بكلمة do أو بالفعل المساعد do. I في الإجابة زي ما قلنا هتتحول إلى you. كمل السؤال. Do you have breakfast؟ هنعكس الجزء الأخير at work ونخليها في مكان آخر وليكن at home. يبقى صيغة السؤال Do you have breakfast at home؟ هل تتناول الفطور في البيت؟ ردوا قال No, I have breakfast at work. example على does في السؤال. جملة بتقول Yes, he helps me at home. ويصبح السؤال Does he help me تتحول إلى you. Does he help you at home؟ هل يساعدك في البيت؟ فأنت بترد في الإجابة Yes, he helps me at home. ناخد بالنا هنا في حالة الإجابة لما سألنا بدز لازم في الإجابة الفعل ينتهي بحرف S علشان S تيجي مرة واحدة بس في الجملة. سواء سؤال في حالة ما تسأل بدز يبقى تحذف S من الفعل help، ملهاش وجود هنا أصلا، وهنا في الإجابة مفيش كلمة does، فبالتالي لازم أضيف اس للفعل علشان المضارع البسيط أو present simple لازم من إضافة حرف اس مع الفعل المضارع مع الفاعل he أو she أو it. Now it's time for more exercises about using don't, doesn't, didn't, do, does and did. Make the sentences. اجعل الجمل A negative منفية and B interrogative في حالة الاستفهام using do, does and did. Number 1 نشوف مع بعض نقرأ الجملة They have eggs for breakfast. They have eggs for breakfast. Make negative هننفي الأول. طبعا الفعل have عبارة عن فعل مضارع present، يبقى احنا هنستخدم don't في حالة النفي. ننفي مع بعض ونقول They don't have. بستخدم الفعل have كما هو المضارع شكل المصدر. They don't have eggs for breakfast. وكمل الجملة. لو حبيت أسأل سؤال بكلمة what هو نفس الترتيب اللي قلناه قبل كده. طبعا what بمعنى ما أو ماذا، بتسأل عن كلمة eggs. عايزين نقول السؤال ماذا يتناولون في الفطور. بستخدم do ثم الفاعل subject ثم الفعل يكون في المصدر infinitive. what do والفاعل they والمصدر have. وكمل السؤال for breakfast. Number 2 Yes he needs a new coat. هنبدأ بالنفي النيجاتيف. بدل yes هنقول no. he في حالة النفي مع he هستخدم doesn't، ونحذف اس من الفعل need
تبقى he doesn't need a new coat. يبقى في حالة النفي لابد من حذف حرف الاس من الفعل الأصلي need لوجود اس في الفعل do اللي أصبحت doesn't زي ما قلنا من شوية إن حرف اس يأتي مرة واحدة بس في الجملة. لما نحب نسأل سؤال طبعا هنبدأ بكلمة does الفاعل he والفعل الأصلي need بدون أي إضافات. Does he need a new coat? Number 3 he used to sell fruit. اعتاد أن يبيع الفاكهة. طبعا الفعل used ماضي used to بمعنى اعتاد أن وده فعل ماضي دايما يأتي بعديه infinitive أو الفعل في المصدر. هنفي باستخدام didn't ونقول he didn't. احذف حرف دي من الفعل الأصلي تصبح he didn't use to sell fruit. Ask a question with what. نسأل بكلمة what بمعنى ما أو ماذا. ماذا اعتاد أن يبيع؟ يبقى احنا هنسأل على كلمة fruit نحذفها من السؤال ونكمل بكلمة did. What did he use to sell؟ حالة السؤال بدid لابد نجيب الفعل في المصدر infinitive بدون إضافات. يبقى حرف دي أو الماضي يأتي مرة واحدة بس في السؤال. Number 4 yes of course they have to work hard. علشان ننفي هستبدل yes بكلمة no. of course لا تستخدم في النفي. they الفعل have to أيضا فعل مساعد يأتي بعديه الفعل في المصدر. have to بمعنى يجب أن. they have to work hard يجب أن يعملوا بجد. علشان أنفي have هنفيها ب don't have وأكمل الجملة عادي خالص. they don't have to work hard. ونسأل مع بعض do they have to work hard? Do they have to work hard? Number 5 she watches TV after finishing the housework. إنها تشاهد التلفزيون بعد الانتهاء من أعمال المنزل. ننفي الجملة she doesn't watch TV after ونكمل الجملة. نبدأ السؤال بكلمة when بمعنى متى ودي بتسأل عن الوقت. When does she watch TV؟ متى تشاهد التلفاز؟ فالإجابة باختصار بتكون after finishing the housework. Number 6 he needs more money. هنبدأ بكلمة he doesn't need. قلنا من شوية إن إحنا بنحذف حرف اس بتيجي مرة واحدة بس في الجملة. he doesn't need more money. نسأل سؤال بادئين بكلمة what ما أو ماذا. ماذا يحتاج؟ what does he need؟ what does he need؟ ماذا يحتاج؟ في وجود does أو doesn't استخدم الفعل في المصدر فقط. Number 7 yes he had a row with his boss. no he الفعل had ماضي يبقى أنا استخدم didn't وأرد الفعل had إلى مصدره have. no he didn't have a row with his boss. تكملة الجملة. لما تحب تسأل سؤال أكيد هتبدأ السؤال أيضا بكلمة did بعدها الفاعل he والمصدر have. did he have a row with his boss؟ هل حدثت مشادة مع رئيسه؟ Number 8 she has a heart attack أو عندها أزمة قلبية. لما تحب تنفي شوف الفعل has من الأفعال اللي بتيجي مع المفرد الغائب مع he وشي وإت يبقى ننفي ونقول she doesn't. هنعرف إن has مضارع يبقى نستخدم doesn't. she doesn't ورد الفعل has إلى مصدره she doesn't have a heart attack. what does she have؟ في طريقة أخرى للسؤال ممكن نسأل ونقول what's wrong with her؟ ماذا أصابها أو ماذا عندها؟ Number 9 yes his hair needed cutting. ننفي باستخدام no. his hair بمعنى شعره. needed في الماضي يبقى نستخدم didn't وارد الفعل need إلى مصدره. ما ننساش الحاجات البسيطة دي. بقت الجملة no his hair didn't need cutting. ask a question هنسأل سؤال. طالما الإجابة بادئة بيس يبقى نبدأ السؤال بكلمة did لأن الإجابة في الماضي. did his hair need cutting؟ Number 10 he does his homework after supper. ننفي الجملة he اضطر هنستخدم doesn't. أسمع حد بيقول هنحذف ايه اسم من الفعل does بالتالي نرده إلى مصدره do. he doesn't do his homework after supper. نسأل سؤال باستخدام كلمة when does he do his homework؟ متى يؤدي واجبه؟
وبكده انتهى درس اليوم. نرجو عمل سبسكرايب للقناة، الاشتراك في القناة، وعمل لايك للفيديو علشان يوصل لأكبر عدد من الناس. وما ننساش مبدأنا الدال على الخير كفاعله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم مستر رضا منصور وقناة English for All Ages. I can do it. I've got it, really. Okay, now I've got it. Mind your hand. Don't move. Little tap. Harder. Ah! You moved! You silly twerp! You hit my hand! Ah! Use the other hand. No! You're scared. I am not! Then pick up the nail. Come on. You have to look at it to set it. Open your eyes. Don't move. See? You didn't move.